كنت معنا انت. عسلامة نسوم، أنا منال من صفاقس. نحب نقول لك اللي احنا نحبوك برشا برشا برشا، واللي راك رفعت لنا راسنا وراك فخر لتونس. نحب نقول لك اللي انت star في عيوننا déjà، مهما كانت النتيجة، عباس ولا هايدي ولا انت باش تاخذ اللقب، رانا احنا فرحانين برشا وفرحانين بيك، وان شاء الله يا رب ديما فرحان وراك فخر تونس. ميرسي. bye bye. ميرسي منال، ميرسي برشا منال، merci merci، فرحتوني برشا بالفيديو، وان شاء الله يا ربي تصوتوا على رقم 4 وباش يكون لقب تونسي. merci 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 منال من صفاقس، منال من صفاقس، تحية لمنال من صفاقس. الناس الكل عسلامة نسيم، اسمعني، تونس ماكلة بعضها على خاطرك، الناس الكل صوت لك، الناس الكل حبتك، حملات ما نحكي لكش في الشارع، هذه فيديو من الحملات اللي عملناهم لك في الشارع لحبيب بورقيبة، الناس الكل وقفت معاك، ياسمين. الناس الكل صوتت لك، الناس الكل تحبك، الناس الكل مؤمنة بيك، العالم العربي يموت عليك، كيما قال لك علولو، حتى حد ما يسبك، الناس الكل تحبك، الناس الكل تدعي لوالديك، كمل يا نسيم، انت رفعت روسنا واحنا نعدوك نوصلوك للقب، ما خديتوش، انت خديت لقب حب الناس. ياي ميرسي ياسمين، ميرسي ياسمين، سمية ياسمين، صديقتي يعني، مقربة ياسمين. ميرسي ياسمين. مبروك يا نسوم يا فخر تونس، قدرت باللقب تونسي كما قال تاتا فوكو فكان، احنا معاك التوانسة الكل، قلبت الدنيا مع طلب واحد، اقعد احكي تونسي وغني اغاني تونسية، نحبو نسمعو منك يا سيد الريم واللي ظالمني وصرخة وما تبكيش والاغاني التونسية الكل، نحبو جو التونسي. ان شاء الله. شوف الصور حلوين هذول. نسيم، مبروك عليك ال finale، مبروك على التوانسة الكل، شرفتنا، ان شاء الله تكمل هكايا، اللقب ليك ان شاء الله، والجمهور معاك ومساندك برشا، ونحبك تغني تونسي، تهزي لي غنية تونسية، وان شاء الله تبدا في ال finale كيما استاذ تبدا، وكيما قال امير طارق، نابل. نخصوك في كلمة واحدة، الابداع. سلم على الناس الكل، سلم على علي، وقولوا في تونس نحبوه برشا، و bye bye. bye bye merci. شفتوها نابل كيفاش الجرة والدنيا؟ تونس الخضراء. في الاهل في بيتي دارنا. جيران. إيف. مساء الخير عليك نسيم، أول شي حابة أقول لك إن fans الملك ترى كله معاك يا بطل. ميرسي. صوت لك وإن شاء الله اللقب لك. سلمنا على علوش حبيبنا. وصل. الرقم 2. حبيبي ميرسي. وصل وصل. يا حلوين الفيديوهات قوي. شفت البيت كيف مقلوب. حبيبي غالي، ان شاء الله عليك اخر لحظة معاك في ال finale، ان شاء الله اللقب تونسي المغرب العربي الناس الكل، وقعوا فينا الصور بشرفنا وتعلمنا على راسنا، حيث بيكم ياي ميرسي. من صغري. أنا أم نسيم، نشكر الشعب التونسي. يا أمي. حاجة اللي وقف معاهم إن شاء الله. نشكر الشعب المصري، نشكر المغرب العربي، ونقول حنين ونقول إن شاء الله يا ربي مشوارك يكون مزدهر ومشوارك يكون مزيان. بابا. نهني ولدي برجوعه ولا بترشحه ونشكر الشعب المغاربي الكل اللي وقف مع ولدي صوت له، ونشكر حنان اللي هي بنتنا. مروه اختي. ايه مروه. يا مروه. مروه لا يلي من مروه. بس ما بعرف مين هاي. اليوم انا. فله ال manager نتاعك. فلة. خلينا نعملوا لك dédicace و surtout نوصيوك. Et surtout الجمعة هذه نحبوا برايم يكسر الدنيا. ان شاء الله. وراس خويا ما تنسى كان انت راك معانا يا ساكن قرطاج. نتعلم. مبروك مبروك يا حياة قلبي. مبروك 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 يا حياة قلبي، مبروك هالفرحة فرحتنا. ياسمين، ياسمين تشبهني، ياسمين هي اللي معاها. نسونتي، مبروك رجوعك للأكاديمي والعقبة لل titre، وماذا بينا ال titre مغاربي السنة، ويا ربي معاك، وسلامي على tous les candidats. أحلى bisou نسونتي. اخ. نسونتي، أنا لوجين، مبروك رجوعك لل finale. اه لوجين، لوجين هذه اصغر fan. إيه، بظن يا نطرة. لا استنى، بدي اشوف ال خلص، wow.